Salam les amis, j'espère que vous vous portez très bien. Sans vous faire attendre, في هاد لا فيديو غادي تكتشفوا معايا شنو هما الاخطاء اللي كيرتكبوا بزاف الناس في الكوزينه ديالهم واللي كتنتج عليها مشاكل صحيه ماديه ونفسيه واخطاء اللي كنلقاوها même في les plus belles cuisines. Alors restez connectés, on se retrouve juste après le générique. ما تكتشفوا معايا شنو هما هاد الاخطاء هادو بغيت نعرفكم غابيدمون على الاصل ديال الكوزينات. اول كويزين اكيبي تصممات كيفاش كانت. لا كويزين شحال هادي كانت اون بياس لي فيد، ما فيهاش بوطاجي، ما فيهاش لي زيكيبمون، فيها جوست هذاك الفران اللي تيكون مبني بالحجر. اي دايوغ الا رجعتوا لي سيري ماروكان اللي كيناقشوا واحد الحقبه زمنيه قديمه غادي تشوفوا انهم فاش كيبينوا في الكوزينه كيبينوا خدامين في الارض. اي y avait pas de potager à l'époque, il y avait rien du tout jusqu'à la date ديال 1926 فاش تخترعت اول كويزين équipée, la cuisine de Francfort في l'Allemagne par l'architecte autrichienne Margaret اللي اعتمدت pour concevoir cette cuisine. Elle a le principe ديال Taylorisme, c'est l'organisation scientifique du travail اللي كيقسم لينا le travail selon des tâches de conception, d'exécution, etc. Il les sépare selon des catégories. مثلا les tâches élémentaires, les tâches liées simples et les tâches qui sont répétitives qui vont être pratiquées à la chaîne pour optimiser le temps et les outils et avoir bien sûr une meilleure productivité avec la moindre fatigue. Et donc elle a conçu une pièce l'iradia en longueur pour valoriser les tâches domestiques ou يمشيو à la chaîne. Et donc كيف ما كتشوفوا في لا فوتو فاش يلا كندخلوا من الكوزينه كنلقاو اول حاجه لا زون دو ستوكاج ولا دابروفيزيونمون اللي فيها دي بوكو باش نديرو فيهم لي رافيتايمون ديال. جوست ابري كتلقاو لا زون دو لافاج. دونك هذيك لا نوريتور غادي ندوزوها باش تغسل في ليفيي ومن بعد كنلقاو لا زون دو بريباراسيون اللي دارتها جوست او دسو دو لا فينيتر pour avoir un meilleur éclairage pour préparer les aliments على راحتنا. et دارت un petit tiroir escamotable اللي كتشوفوه en image اللي sert à évacuer les ordures اللي غادي يكونوا عندها فاش تكون كتقطع الخضره ولا كتقشرها. et finalement في الحيط اليسار كاينه لا زون دو كويسون. هي هاد لا كويزينيير اللي كتشوفوا هذه اول كويزينيير كانت في 1926 اللي بانت في هاد لا كويزين ديال فرانكفور pour servir la nourriture finalement. Juste avant la cuisinière كاينه une porte coulissante qui mène vers le séjour et la salle à manger pour servir هادوك les aliments اللي وجدنا. Pour le style et les matériaux, l'architecte a choisi la couleur bleue pour les placards. Parce que les chercheurs ont découvert que la couleur elle fouillait les mouches. Et pour les matériaux, elle a choisi l'intérieur des placards avec une essence de bois chêne parce qu'elle fouillait les vermes, la farine, etc. Et pour le plan travail, elle a choisi le bois laitre, résistant les taches et les rayures des couteaux. Et donc ما نطولش عليكم كثر نمشيو نكتشفوا شنو هما الاخطاء. كاينين بزاف ديال الاخطاء اللي كنقدروا نرتكبوها في تصميم المطبخ ديالنا، مي في هاد لا فيديو انا جمعت لكم لي بلوز امبورطون اللي عندهم فريمون اثار سلبيه علينا وعلى الصحه ديالنا وعلى الجيب ديالنا. اول خطأ كيتعلق بالموقع ديال الكوزينه في الدار. الا لاحظتوا معايا في لا كويزين دو فرانكفور اللي صممتها لينا الاركيتكت مارغاريت بالاضافه لا بورت برينسيبال اللي كندخلوا منها دارت اون اوتر بورت coulissante qui mène directement vers la salle à manger et le séjour pour connecter les deux pièces مع بعضياتهم pour minimiser le nombre de pas et de va-et-vient entre les deux pièces et donc avoir la moindre fatigue. الخطأ اللي كنقدروا نديروه هو اننا كنبعدوا la cuisine على les pièces à vivre لان la cuisine est une pièce utilisée par les femmes et les femmes في notre héritage culturel ما خاصهاش تبان، خاصها تكون مخبيه surtout الا كانوا الضياف جاو الضياف رجال
et tout et donc كنحاولوا ما امكن اننا نعزلوا الكوزينه ونديروها في دي زوندروا كي سون كاشي حدا لي سال دو كوشي وحدا لي سال دو بان دي فوا. كاين ايضا دراسات وعلوم بحال العلوم اللي كتدرس علم الطاقه العلم الفانشوي كيرمز لا كويزين بانها عنصر نار وكيقول لك طاقيا لا كويزين ما خاصناش نديروها حتى لا سال دو بان لان لا سال دو بان عنصر ماء وعنصر ماء كيسحب الطاقه من عنصر النار. كيقول لك ايضا ان المكان الانسب للكوزينه في الدار هو الجنوب، ما خاصناش نديروها في قلب الدار وما خاصناش نديروها في الشمال ولا في الشمال الغربي. علاش؟ لان الموقع ديالها كيأثر سلبا على طاقه المكان، دونك كتاثر بشكل سلبي على الشخص اللي غادي يطيب في الكوزينه اي دونك هو بالدور ديالو كيأثر على الاكل اللي كيولي ماشي صحي وماشي سليم، كيأثر على اصحاب البيت وكيتسبب ليهم في امراض. الوغ الخطا الثاني كيتعلق بالقياسات ريسبي دي ريغل في لي ميزور لا كويزين كيقدر يتسبب لينا في مشاكل صحيه سورتو الارتفاع. مثلا الارتفاع ديال لو بلان طرافاي الا ما كانش كوريكت vous allez vous pencher le dos en travaillant et donc في لا فان ديال الجورني كتلقى عندك دي دولور في الظهر جوست ا كوز ديال هذاك الموفمون اللي كدير في لا كويزين. وايضا احترام المسافات ما بين الالكتروميناجي مع بعضياتهم، ما بين لي موبل او شحال خصهم يكونوا مهزوزين اكسيتيرا. دونك بزاف الاخطاء كيترتكبوا في القياسات واللي كيكون عندها اثار سلبيه على الصحه ديالنا. دونك فيت اتونسيون او ميزور. الخطا الثالث كيتعلق بالاستغناء على لا اوت. بزاف الناس كتكون عندهم لا كويزين كبيره مهويه فيها شراجم كبار ايتو، كيقول ما كاينلاش ندير لا اوت سي با لا بين ديجا ما غنستخدمهاش، كيستغنى عليها ما كيديرهاش. وشنو كيديروا؟ كيجيبوا لا بلاك دو كويسون وكيحطوها حدا لا فينيتر كوم سا باش تخرج لا فابور اي لي زودور اكسيتيرا اي دونك ما غيحتاجش يستعمل لا اوت. هادشي غلط. علاش؟ لانه لي ديريكسيون ديال لي كورون دير كنقدروش نتحكموا فيها ونعرفوا فين كتدي بالضبط. اي دونك في الوقت اللي كنعتقدوا اننا فاش كنحلوا الشرجم كتخرج لا فابور اي لي زودور اكسيتيرا، كيكون بعض المرات الريح جايه في الاتجاه ديال الداخل اي دونك كيدخل معاه ديك لا فابور وكيدخل معاه دوك لي زودور اي لا غريس اي تو وكيفرقها لك في الكوزينه ويقدر يدخلها حتى لقلب الدار. من جهه ثانيه ان الامر يقدر يكون خطير لانه بعض المرات تقدر تجي الريح قويه شويه وتطفي لك العافيه، يبقى الغاز دايز. وكاينين الناس اللي كيردوا البال بان العافيه كتمشي وتجي اي دونك كيسدوا لا فينيتر باش تبقى العافيه شاعله، ومني كيسدوا لا فينيتر دونك داك التركيز ديال ديك لا فابور لا غريس لي زودور اي بزاف د الحاجات كيبقاو في الهواء، كيلوث لينا الهواء اللي كنتنفسو، كيتسبب في لا فورماسيون دي مواسور دي بكتيري في الجو، وهادشي كيتسبب لينا في عياء وفي امراض ديال الجهاز العصبي اكسيتيرا. الخطأ رقم 4 كيتعلق بلومبلاسمون ديال الالكتروميناجي. il faut faire très attention لان دي فوا تيكون عندنا لا كويزين مثلا صغيره يا با دو بلاص اي كنديروا بزاف الاخطاء في الموقع ديالهم. نعطيكم اكزامبل مثلا فاش كنحطوا لو فور حدا لو ريفريجيراتور كولي مع بعضياتهم، دونك جوج الحاجات اللي متناقضين الحراره والبروده. شنو كيوقع؟ الريفريجيراتور كتولي كتخدم دو فوا بلوس وكتستهلك بلوس دينيرجي pour maintenir هذيك لا température froide ديالها. اي دونك شنو خاصكم ديروا؟ حتى الا ما كانش عندكم بلاصه ومضطرين انكم ديروهم حدا بعضياتهم، تفرقوا ما بيناتهم بالخشب، لان كلشي كيعرف ان الخشب ماده عازله للحراره، ولا ديروا بيناتهم دي زيتاجير ولا بيناتهم شي كولون وحده اخرى، المهم ما تلصقوهمش كولي ديريكتومون مع بعضياتهم. الوغ كاين خطا واحد اخر باغ اكزومبل كنجيبوا لا بلاك دو كويسون كنقربوها بزاف من لي باش نخليو لينا لو بلان طرافاي فين نخدمو. هذا يقدر يكون غلط. ديجا كيف ما قلت لكم في علم الفانشوي كيقول لك ان عنصر النار ما خصوش يتلاقى مع عنصر الماء، كيأثروا على الطاقه ديال المكان، دونك سي با براتيك اي سي با فونكسيونيل. كاين دوطر بيرسون اللي بور غانيي د لا بلاص في لو بلان طرافاي كيجيبوا ليفيي ولا لا بلاك دو كويسون كولي مع لو مور
كيقول لك باش يبقى ليا اتساع وربح بلاصه ديال البلان طرافاي بور طرافاي. هاد القضيه هذه ماشي مزيان. نهضر لكم مثلا على لا بلاك دو كويسون مي تنحطوها كولي ديريكتومون او مور. الوغ اول حاجه هادوك لي دو زون دو فو ما غاديش تقدر تخدمهم، ما تقدرش تحط فيهم كاسرول. يعني الا حطيتي لا كاسرول غادي تحطها اليد ديالها جايه لعندنا، اي دونك اي واحد داز يقدر يقلبها، دونك سي با سيكوريزي. اون بلوس دو سا هادوك لي بروجيكسيون ديال لا فابور اي ديال لي غريس وهذا غادي يتراكموا في الحيط، دونك الحيط غادي تكون فيه لي بكتيري اكسيتيرا. اون بلوس حتى في لو موفمون ديال لو كور ديالنا فاش كنتحركوا ملي كنكونوا جايين لاصقين مع الحيط، دونك ما غنقدوش نتحركوا كونفورطابلومون. الا كان الحيط اليمين مثلا اليمين ديالنا ما غاديش نقدو نحركوه كوريكتومون، وغادي نتبازاو في الحركه جوست على اليسار، وهاد لو ديزيكيليبر في لي موفمون كيدير بيان سور دي دولور في لو دو. لا ميم شوز بور لي في حتى هو، ولي بروجيكسيون ديال الماء اي تو اللي كيجيو على الحيط كيكولوا لنا لي ميديتي لي بكتيري. الوغ الخطا رقم 5 كيتعلق بليكليراج. هنايا كنقصد بليكليراج النوعيه ديال الضوء ولا كونتيتي ديال الضوء واش سوفيزونت ولا لا، ولومبلاسمون ديالها. كاين دي فوا كنديروا الاخطاء غير في لومبلاسمون ديال ليكليراج اللي كيكون عندها اثار سلبيه على عينينا وعلى صحتنا بيان سور. الوغ باش نناقش معكم الموضوع ديال ليكليراج خصني فيديو خاص ليه ان شاء الله اللي غادي نديرو لكم قريبا. دونك جو vous invite à vous abonner la chaîne et d'activer les notifications باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات ان شاء الله. وكذلك الالكتروميناجي، لان بزاف الناس ما كيعرفوا حتى شي حاجه على الالكتروميناجي، الانواع ديالو اللي كاين سور لو مارشي اكسيتيرا. اي دونك ان شاء الله حتى هو غادي ندير له اون فيديو خاصه بالالكتروميناجي. دونك جو vous invite à vous abonner tout de suite et activer les notifications comme ça باش يطلعوا لكم جديد ديال الفيديوهات. الخطأ السادس كيتعلق بلو شوا دي ماتيريو اي دي كولور. كيتعلق الامر مثلا في الخطا في الاختيارات ديال لي ماتيريو اللي مناسبين لوزاج ديال لا كويزين. بحال مثلا كاينين دي فوا كيختاروا الناس شي حاجه اللي كليسونت ولا ساليسونت كتوسخ دغيا، دي تيكستور اللي كيسون ان بتي بو ديفيسيل ا نيتوايي، وهذا الشيء كيسهل تراكم البكتيريا وكيخلينا نضاعفوا المجهودات ديالنا في التنظيف. فيت تري اتونسيون او شوا دي ماتيريو. لي كولور دي فوا اون برون با اون كونسيديراسيون لي كومبوزون ديال لا كويزين شنو فيها كامل. نختاروا دي كولور بشكل عشوائي اللي ما متناسقاش مع بعضياتهم وما كتعطيش المكان واحد الراحه في العين وفي الاستعمال، وهذا الشيء كيأثر علينا سلبا بيان سور. الخطأ رقم 8 كيتعلق بلي بروبورسيون. دي فوا كتكون عندنا اون بيتيت بيس وكنديروا فيها مثلا بوكو دو ستوكاج على حسب لو بلان طرافاي كيولي انسوفيزون اكسيتيرا، ولا العكس كنديروا بلوس دو بلان طرافاي اي لو ستوكاج ما تيكونش عندنا كيكون انسوفيزون. وهذا الشيء راجع ربما حتى لان الناس فاش كيبغيو يكون عندهم ان بروجي دو كويزين ما كيجلسوش ويفكروا في لي بوزوان ديالهم و لي زابيتود ديالهم ويصمموا اون كويزين كي سادابت à leurs habitudes à leur quotidien. وهذا الشيء مهم بزاف. جو ريمارك زعما في لا بلوبار ديال الناس كيقلبوا على لو كوتي استيتيك سورتو لي كولور لي ستيل لي ماتيريو اكسيتيرا وكي نيغليجي لو كوتي فونكسيونيل اي سي تري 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 امبورطون لانه من بعد غيلقاو لا كويزين ديالهم كي ني با براتيك اي نو سادابت با à leur mode de vie. وباش نختموا لا فيديو بغيت نقول لكم بلي une cuisine belle est une cuisine qui est fonctionnelle, qui satisfait vos besoins et qui s'adapte à votre mode de vie et vos habitudes. Donc فكروا مزيان قبل تاخذوا القرار.